السلام عليكم البنات، مرحبا بكم معايا في قناه بخوني سوا مجددا. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وان شاء الله اليوم لا فيديو غادي تكون فيها مشتريات ديالي ديرنييرمون اللي درت. دونك بغيت نبارطاجيهم معكم حيت انا عارفه هاد النوع ديال الفيديوهات كيكونوا كيعجبوا بزاف سورتو النساء. دونك غنبارطاجي معكم يعني الحوايج اللي شريت واللي بري ديالهم، ونقول لكم كل حاجه منين خديتها، حيت فريمون كاينين شي حويجات زوينين انا عجبوني وبغيت نبارطاجيهم معكم. نبدا لكم بهاد البيجامات هادو اللي خديتهم من درب السلطان. نتوما كتعرفوا درب السلطان يعني فيه صراحه فيه شي بلايص كاليتي واعره والاثمنه ديالو جد مناسبه. فانا هادو خديتهم من قيصريه الشمال اللي كتسمعوا بها. قيصريه الشمال كاينه في درب السلطان. دونك غادي نوريكم هاد البيجامه هادي، تقدروا تكونوا ديجا شفتوها يعني في اماكن اخرى، ولكن انا غنقول لكم لو بري باش خديتها من هنايا. يعني هاد البلاصه هادي تيبيعوا فيها نورمالمون بالجمله، وتيبيعوا فيها يعني كيبيعوا فيها المحلات ديال الكرو. الوغ هادي ها شنو لا مارك ديالها، ميس روز. عندها هاد لو ديتاي هذا اون بلون اي نوار وفيها ان بتي بو دو بيج، هانتوما تشوفوا. عندها في الكول وعندها هنا في الجويب اي اوسي في لي بغا ديالها، وهنايا في يعني في الوسط جاي هاد الخط بحال هكا نوار تيبان، والصديفات ديالها جايين على هاد الشكل هذا، مبره ورطيبه بزاف زوينه لا كاليتي ديالها. ومن هنايا كذلك فيها هاد الثوب هذا، يعني من هنا من الجناب فوالا كتجي على هاد الشكل هذا. دونك من بعد ان شاء الله نقدر ندير لكم الا بغيتو فيديو نقيس لكم فيه هادشي باش تشوفوا كيفاش كيجي ملبوس. هي ما كتجيش طويله بزاف و ميم طون ماشي قصيره عاوتاني بزاف. الوغ بالنسبه للبونطالون ديالها فتيجي في هذا الموتيف هذا اللي هو كاين في كيف ما قلنا في الكمام وفي الكول وفي الجويب. دونك بالنسبه للسروال ديالها فهو كله جاي على هذا الشكل هذا، وجاي لارج عادي يعني نفس العرض هابط حتى لتحت. وتا هو هانتوما الا قدرتوا تشوفوا يعني لا كاليتي فهو رطيب بزاف ونازل الثوب ديالو زوين بزاف هانتوما. وهنايا بالنسبه للسميطه ديالو فتيجي على هذا الشكل، فيه هذا لو بتي بابيون هذا اون نوار و بلاستيك. دونك هذه لاطاي خديت لاطاي ديالي اللي كناخذ مولفه كناخذ دائما الام، وجاتني هي هذيك. دونك فوالا كانت هذه هي البيجامه، السروال والفوقاني ديالها. دابا غادي ندوز للبيجامه الثانيه، جايه بحال هكا، حتى هي خديتها من عند نفس لا بوتيك ميس روز، حتى هي كاين في قيصريه الشمال في درب السلطان. دونك غادي نحلها معكم باش تشوفوها. الوغ بالنسبه للفوقاني فهو جاي على هذا الشكل، كلها هكا فيها هاد الزوقه هادي، والصديفات ديالها جايين بحال هكا، وفيها داك لو ديتاي اون روج. لا ميم شوز في الكول حتى هو نفس الشيء، يعني داك لو ديتاي هذاك السينتا هكا اون روج جايه في العنق وجايه هنا في الوسط، ودايرين الغابيل في الجويب هكا بهذا الثوب هذا. هي حتى هي مبره نازله ورطيطه، هذا سي با ان ساتان، هذه راه مبره لا هي ولا الاولانيه اللي وريتكم. دونك الفوقانيه ديالها تتجي على هذا الشكل هذا، حتى هي بحال نفس القياس ديال الاخرى، حتى هي خديتها اون ام ميديوم، وهي ما كتجي ما طويله ما قصيره، يعني بين وبين. دونك هذا هو الفوقاني. والتحتاني ديالها جاي كله في هذا البوردو هذا او هذا الغوج هذا مغلوق بحال نفس لا كولور اللي كاينه في يعني في الطور ديال العنق وفي الجويب. دونك هكا تيجي هكا كل واسع مطلق حتى لتحت، كيجي غزال في اللبسه، كيجي تري شيك. واصلا الثوب ديالهم رطيطب وملس وفريمون غزال. وهنايا لو نو حتى هو بحال القبايله اللي وريتكم في البيجامه الاخرى دايرينو اون روج ساتيني، وهنايا لا طاي هكذا ماركي بلاستيك. دونك كانت هذه هي البيجامه الثانيه. الوغ بالنسبه للاثمنه ديال هاد البيجامات بجوج فانا خديتهم ب 130 درهم الوحده. دونك كل وحده فيهم خديتها ب 130 درهم. هذا هو الثمن باش لقيتهم في القيصريه. بوتيت تلقاوهم في بلايص اخرى يعني بما كثر. فانا قلت لكم بالنسبه للبنات اللي يصلح لهم انهم يجيو لكازا او اللي كاينين ديجا في كازا فيمشيو لهاد البلاصه هذه، فغادي تلقاوهم بهاد الاثمنه هذه. دونك ندوزو للبيجامه الثالثه، وهذه هي مون كود كور، هذه هي الواعره فيهم كاملين. هانتوما غتشوفوا
شوفوا لا كولور ديالها كتحمق جوست مانيفيك. حتى هي مبره، ولكن هاد المبره ديالها فشي شكل كتبان بعدا ديغرادي، كيبانوا فيها لي دو كولور وجايه بحال ميتاليزي، بحال داخل فيها لارجونتي ولا ما عرفتش. المهم ما عرفتش كيفاش غادي نشرح لكم، مي ها هي تتبان قدامكم، كيبان فيها المغلوق والمفتوح ديال الزيتي. هذه دابا راها مبره، وفاش كيضرب فيها الضو كتبقى تبدل لا كولور من المفتوح للمغلوق. شفتوها فريمون غزاله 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 لا كاليتي ديالها. شوفوا الصديفات ديالها كيفاش دايرين حتى هما في هاد الرطيطبين في هاد الحجر هذا وفي هاد لا كولور، وكلها جايه يعني لون واحد، ما فيها حتى شي زواقه، ما فيها حتى شي موتيف ابار الثوب والموتيف ديالو اللي منه نيت. وفيها هاد الجويب هنايا حتى هو سامبل، كتجي في اللبسه رائعه البنات، كتجي غزاله ومن خويا، وفريمون ما بينش عليها الثمن ديالها. ملي غنقول لكم الثمن ديالها غادي فريمون تصدموا. هانتوما غتشوفوا هذا البونطالون ديالها، هانتوما شوفوا كيفاش داير، حتى هو نفس الثوب، يعني تتجي بحال الفوق بحال التحت، وحتى هو لارج رطيطب وكيجي هكذا هابط حتى لتحت. حتى هو نفس الثوب كاكي مبره بحال هكذا، بحال محفره رطيطبه، وفي نفس الوقت فيها هاد لو جو د لوميير اللي كيلعب فيها. يعني ملي كيضرب فيها الضو فكتبقى تبان لكم الطرف كيبان جهه كتبان مغلوقه وجهه كتبان مفتوحه. نعاود نقربها لكم باش تشوفوا. الوغ البنات هذه في الحقيقه كتجي واعره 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 في اللبسه، حسن من هذوك صراحه، حسن من هذوك الاخرين. الوغ غادي نقول لكم الثمن ديالها، وغنقول لكم ملي خديتها فريمون غتصدموا. هذه الثمن ديالها 80 درهم البنات، 80 درهم. الوغ القصريه ملي خديتها كاينه في كازا وسميتها قصريه سباته، ما عرفتش واش غتكونوا عارفينها ولا لا. بالنسبه للبنات اللي عارفينها كازاويات راهم اكيد عارفين قصريه سباته، وبالنسبه للبنات اللي ما عارفينهاش فهي كاينه قصريه سميتها قصريه سباته في الدار البيضاء. دونك هذه لقيتها في ديك القصريه ب 80 درهم. ولي كولور اللي فيها هاد الكاكي هذا، وفيها البيج حتى هو هاد البغيونس اللي فيه ماشيه للدوغي، وفيها لو غري. الوغ لو غري لا بريونس اللي فيه ماشيه لارجونتي. دونك انا نخليكم نتوما تفهموا التركيبه ديالها كيفاش دايره. غادي ندوز معكم لهاد السروال الجين، الكاليتي ديالو واعره، سروال غزال. هانتوما شوفوا لي ديتاي اللي فيه، هو سامبل كيجي سامبل، مي لا كولور ديالو فنه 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 فنه. فيه هنايا ان بتي دو لافير خفيف، ما كيبانش كاع وهابط سليم. والحاجه الواعره فيه اللي عجبتني بزاف هي هذه كاينه عنده في الرجل من التحت ومن اللور، عنده سنيسله وعنده هاد البابيون هذا مع هاد لو ديتاي. شوفوا شحال الغزال. هنايا كاينين لي زيستراس، وفيه هاد العقيقه هادي وهاد السنيسله. دونك هاد لو ديتاي كيجي في السروال من اللور في التحت ديال الرجل، فوالا. ومن الفوق فهو عادي جدا. الوغ من اللور هنايا لتحت فيه هاد اللعيبات هادو. الوغ بالنسبه لهاد البونطالون انا غنخلي لكم لو ليان ديال المغازان اللي خديته منه، بيازا ايطاليانا، محل كاين في قصريه الاميرات في سيدي معروف كازابلانكا. دونك غادي نخلي لكم لو ليان، راني درت عندها اون فيديو، درت لكم جوله باش تشوفوا كاع لي زارتيكل اللي عندها. دونك غادي نخلي لكم لو ليان غيبان دابا، وتقدروا تدخلوا لعندها تشوفوا شنو عندها في المحل. فوالا هذا بالنسبه لو بري ديالو داير 250 درهم، 250 درهم. فوالا ندوزو دابا لهادي عود مود، اكيد بزاف منكم تعرفوها. غادي نحلها معكم، فهي كبيره بالنسبه للحجم ديالها، كبيره بارابور للثمن ديالها راه واعره. شوفوا غير لومبالاج ديالها شحال زوينه البنات. ها نتوما شوفوا كيفاش كتهز بحال هكا، غزاله فريمون غزاله. غنحلها معكم باش تشوفوها. كتجي على هذا الشكل، عود مود. كاينه في لي بارفومري، كاينه في سور انترنيت في جوميا بارتو، كاينه تلقاوها في اي بلاصه. الريحه ديالها ديال العود ما نعاود لكمش، فريمون واعره، ما كتشبعوش منها.
وزوينه يعني كتبقى. هذا هو الاهم، انها كتبقى. وشوفوا شحال فيها ديال الكونتيتي. الوغ هذه فيها 100 ام البنات، 100 ام. دونك لو بري ديالها باش خديتها حتى هي من قيصريه الاميرات، خديتها ب 130 درهم، 130 درهم ديال العود. احسن حاجه فيها هي ريحتها، الامبالاج ديالها فريمون زعما كوم كادو ولا شي حاجه، ف فريمون تحمر لكم الوجه، حيت الكاليتي ديالها زوينه بزاف وكتبقى. هذا هو ليسونسيال. الوغ هادي قلنا لو بري ديالها 130 درهم من قيصريه الاميرات في سيدي معروف. دابا غادي ندوزو لهاد البانطوفات، غادي تكونوا كتعرفوهم. هادو خديتها حتى هي من قيصريه باردون، خديتها حتى هي من درب سلطان، من قيصريه عزيزه ولا غرناطه، ما بقيتش عاقله، كيتالفوا ليا وحده فيهم. المهم غتدخلوا راكم غادي يبانوا لكم، راهم كيكونوا معلقينهم. خديتها ب 100 درهم، جايه بحال هكا، فيها هاد الفوغور هذا وفيها هاد القليب. كاينين دوطخ اللي فيهم مثلا اس، كاينين اللي فيهم هنا العقيق وديكشي. انا خديت هذه خفيفه باش حتى الا طارت ليها هاد الا طاروا لها هاد لي زيستراس نقدر انا نعوضهم راسي بشي حاجه دي زيستراس، يعني نقلب نجبدهم من حوايج اخرين اللي عندي قدام ولا شي حاجه ونلصقهم. او لا حتى الا مشات كاع في مره ما تجيش مشوهه، يعني ماشي بحال الاخرين اللي فيهم هادو دي بلاك يعني كبارين، فهادوك الا تقلعوا صافي الموديل كله غيضيع. دونك كتجي على هذا الشكل زوينه بزاف، كتجي غزاله ملبوسه اورتيطو، ومن التحت راه سميله بحال هكا يعني بلاستيك. فوالا. بالنسبه لهذا حتى هو خديته من عند نفس لا بوتيك ديال الجين اللي خديت منها الجين، سميتو بيازا ايطاليانا، خديته من عندها ب 450 درهم. فوالا. الفوغ ديالو زوين بزاف، الطريقه باش مخدوم زوينه، كيبان كاليتي. وهنايا فاش كتديروا هكا لداك الفرو كيبان لكم الكوير. هذا راه كوير، هذا ماشي يعني ماشي ساتان ولا شي حاجه. والكوير عنده حتى هنا، عنده هنا في الجناب، يعني فريمون خدمه نقيه بزاف وزوينه. شوفوا غير لا كاليتي كيفاش تيبان، ماشي داك الفوغور اللي تيكون رطاب ورهيف. هذا فريمون تقيقل وشاد راسو زوين. وبالنسبه بالنسبه يعني هذا منين كان عجبني، كتبغيها في النواغ، هي ما بقالهاش، بقات لها هاد لا كولور والموطارد. انا خديت هاد لا كولور. مره اخرى خرجت يعني خرجت هكذا بالصدفه لقيصريه الامثال اللي كتسمعوا بها، اللي كاينه في في يعقوب المنصور جو كخوا، قيصريه الامثال. الوغ مشيت غير بالصدفه ولقيت النواغ ديالو، غير هو تقيقل عليه شويه ويمكن. المهم حتى هو مخدوم هكا بالكوير. في الفرق بين هذا وهذا تتلقى الكوير هنا بداخل، كذلك عنده الكوير، يعني نفس الخدمه تقريبا. عنده الكوير هنا الكوير، وفريمون كاليتي واعره، كاليتي فريمون واعره. انا جاني هذا تقل شويه من هاد القرونه، ولكن بجوج بهم خطيرين، كيجيو ملبوسين فنين. شوفوا لا كاليتي ديال الفرو فريمون شي حاجه حلوه، وكيجيو انيقين بزاف. وبجوج بهم راه عندهم القبض، عندهم الكابيتشو، كيجيو حلوين في اللبسه بزاف بزاف بزاف. الوغ هاد الكحل هذا خلاه ليا مولاه ب 550 درهم، كان كيقول لهم 600 درهم، بقيت كنطلبو حتى خلاه لي ب 550. المغازان للاسف ما عقلتش على سميتو. وهذا راه خديته ب 450 القرون. دونك هما هادو بجوج بهم نفس يعني نفس الموديل، فهما بجوج بهم جيلي وكيجيو قصار، ماشي قصار بزاف وماشي طوال بزاف، يعني ممكن حتى وحده دايره الحجاب ممكن تلبسو الا كان البونطالون شويه واسع. الوغ شنو بقى ليا؟ باقي ليا هادي، بغيت نوريكم هاد الدودون. ماشي غير واعره، ماشي غير زوينه، بعدا سخونه. شوفوا لا كاليتي ديالها كيفاش دايره، وشوفوا اللون ديالها. هذه كاكي ميليتير، فير ميليتير ميتاليزي، يعني كتجي فيها هاد لا بريونس هادي. ومن الداخل فيها
هاد الثوب هذا بحال الميليتير. الوغ هاد الموتيف هذا عندها حتى في القب، دونك ملي كتلبسوها هكا كيجي باين عندها في القب ديالها. وعندها هادو باش كتزير دايرين بحال هكا، والواعر بزاف بزاف. وعندها جويبات هنا، واللي واعره بزاف البنات فهادي انها كتلبس دو فاس. دونك ممكن انا نقلبها ونلبسها على هاد الوجه هذا، والقب غيولي كيبان فيه هذا. دونك ممكن تلبسوها هكا وممكن تلبسوها هكا، نتوما كتختار. فريمون شي حاجه زوينه، كاليتي زوينه، ماشي من داك الدودونات الغلاضين وماشي رقيقه او ميم طون. المهم هي هذيك جوست كتجي في اللبسه خطيره. هذه خديتها ب500 درهم البنات، الثمن ديالها 500 درهم من شارع القدسي اللي كتسمعوا به، اللي كاين في الدار البيضاء. كاينين تما دي ماغازان، دونك خديتها من تما ب500 درهم. هاد الجيلي الكرونا اولا نواغ، خديت له هاد لا شوميز من عند بيازا ايطاليانا حتى هي ب 200 درهم. شوفوا لي ديتاي اللي عندها في الكول، غزاله تتجي واعره في اللبسه، هي كحله سامبل ما فيها حتى حاجه. انا عندها هاد لي ديتاي في الكول، وعندها ان ديتاي في لي مونش ديالها دايرين بحال هكا، مجموعين من هنا بلاستيك، ولتحت عندهم هاد الطونطيل هذا كيجيو خطيرين، كيجيو فنين ملبوسين، كيجيو جد انيقين، وكتجي زوينه مع هاد لي جيلي ديال الفورور. دونك هذه الثمن ديالها 200 درهم. هذا هو الطول ديالها، ما طويلاش بزاف. لي مان ديالها لي بغا ديالها باردون زوينين، عجبوني بزاف. كاين هذا بغيت نوريه لكم، حتى هو من درب السلطان، خديته من واحد المغازان كيبيع حوايج تركيه. كيجي اوفر سايز، لا كولور ديالو تتحمق، وتيجي ما طويلش بزاف ولكن ما قصيرش بزاف اوسي، وكيجي واسع. تيجي اوفر سايز، يعني كيجيو كتافو طايحين شويه، كيجي كيحمق في اللبسه البنات. شوفوا لا كاليتي ديال الصوفه ديالو، غزاله غزاله غزاله. هذا خديته ب 180 درهم. لقيت داك السيد كيجيب الحوايج من تركيا، لقيتو داير ليهم الصولد ب 180 درهم. لا ماي ديالو فنه بزاف، كاليتي ديال الصوفه ديالو غزاله مانيفيك. لا كولور غزاله، الاحمر راكم عارفين تيجي مع الكري، تيجي مع النواغ، زوين بزاف، عجبني وسخون. دابا غادي ندوز معكم لهادو. بغيت نوريكم هاد الساك هذا داير بحال هكا، عنده هاد اليديده كتهزوه منها بحال هكا في البيج، وعنده لا بوندوليير ديالو الكبيره اللي كتجي طويله، ممكن تهزوه هكا يعني على كتفكم ولا هكا يا جنب. وبالنسبه لي كولور اللي فيه، هانتوما اللور ديالو كيفاش داير. فيه هنايا واحد الجويب صغيور لاصق، وهنايا هاد لا كولور هادي، هنا اللور البيج في الجناب البيج، وهنايا لورانج، وهاد اللون هذا ديال بحال مارون مات. الوغ راه هنايا جلد، هنايا جلد، هنايا جلد، ولكن هذا ماشي جلد، هذا بحال مبره ولا دان ولا ما عرفتش. المهم هذا ماشي جلد. بالنسبه للوفرتور ديالو فعنده بحال هكا في الدوغي، دونك تنجرو هذه لهاد الجهه وتنطلعوا تنجبدوها هكا كما وريتكم من الداخل. بالنسبه لي بوش اللي فيه هاد الكبير هذا، فيه سنيسله هنايا وبوش هنايا، دونك هي الزواقه اللي دايرين فيه من الداخل. وفيه كذلك عاود بوش واحد اخر هنا، وبوش واحد اخر هنا. دونك فيه هادو، فيه زعما ممكن تهزو فيه بزاف د الحوايج، وكاليتي ديالو صراحه زوينه. دونك هذا الثمن ديالو 200 درهم. خديته حتى هو من قيصريه سباته، كاينه في كازا. ولي كولور اللي فيه ممكن يتمشاو مع بزاف ديال البيسات وبزاف ديال لي كولور. بالنسبه لهذا هانتوما تشوفوا ديال لوي فيتا، شوفوا لا كاليتي ديالو كيفاش دايره. عنده هنايا لوي فيتا مكتوبه في هاد الخريصات هادو، هنايا مكتوبه لوي فيتون صغيره، كاينه كذلك هنايا مكتوبه هنا
في هادو محفوره هكا مرسومه لوي فيتون، فيه ب4. الشكل ديالو بحال هكا كيجي انيق بزاف في اللبسه وثقيل. وشوفوا يعني الخدمه ديالو كيفاش دايره. شوفوا لا سانتور ديالو غنحلو قدامكم. مازال السلسله ديالو عازيه شي شويه حيت باقي ما خدمتوش. دونك من الداخل داير بحال هكا. نخليكم هاد الشيء هذا باش تشوفوا مزيان. هاد القفيل هذا بالساروت الا بغيتو تشدوا عليه غادي نحطو عافاكم. راه دايرين هادي بعدا، دايرين فيه هادي لوي فيتون. هنايا ممكن تعلقوها بالنسبه لبورت كلي ولا شي حاجه. ودايرين معاه هاد القفيل ديالو حتى هو، حيت فيه جوج سنيسلات فممكن تسدوه بالقفل. قاصحه هادي بغيت غير نحل نوريكم. فوالا دايرين هاد القفيل هذا حتى هو فيه لوي فيتون، ودايرين له الساروت ديالو. شوفوا قداش الساروت هانتوما قد الراس ديال صبعي. ممكن ديروه باش تحلوه بحال دابا. هنايا نوريكم. بحال دابا هنا ممكن ديروا هكا. ممكن ديروا هكا وتسدوه. شفتوا كيجي هكا بالقفيل ديالو. وهذا هو الساروت. الوغ هذا الثمن ديالو 500 درهم البنات من القريعه. كاليتي غزاله، قاصح الصح فريمون. الجلد ديالو والخدمه ديالو زوينه. 500 درهم من القريعه. غادي نحط لكم لو لين هنايا من لا بوتيك اللي خديتها من عنده اولا المغازان اللي خديتهم من عنده. فعنده بزاف ديال الحوايج اخرين زوينين. غنخلي لكم لو لين غيبان على الشاشه الا بغيتو تدخلوا تشوفوا لا فيديو. الساك الاخر اللي خديت من عند نفس السيد اولا نفس المغازان هو هذا جيفانشي. تكملت ليه هنايا شويه حيت كنت دايره، كنت خاشيه في البلاكار. دونك من التحت كيجي بحال هكا. عنده هادو باش كتحطوه عليه باش حتى الا درتوه في شي بلاصه ما يتوسخلكمش. عنده لا بوندوليير ديالو وعنده هادي ديال الهزان بحال هكا. كاليتي زوينه بزاف وكيتحل بحال هكا بهاد جوج ديال لي بوطون. ومن الداخل هذا هو الشكل ديال القرونه. عنده هنا سنيسله وعنده لي بوش هنايا. دونك هي لا كولور ديالو بوردو من الداخل زوين بزاف. وهذا الثمن ديالو 250 درهم. 250 درهم فريمون زوين. الو غادي ندوز لكم لهاد لي فورور. وبالنسبه لهادو خديتهم من كيابي، كيجيو زوينين تحت لي فيست. كيجيو مع هاد الدودون اللي خديت في هاد لا كولور هادي. كاين هذا في الموطارد رطيب رطب بزاف وفيه هاد الكول بحال هكا ودمي مونش وجاي هكا ما طويل ما قصير. هادو نشوف الثمن ديالهم حيت ما عقلتش. 130 درهم. خديت جوج، خديت الموطارد والبيج ديالو. البيج ديالو ديجا لبستو فهو زوين بزاف كيجي انيق. وهذا الموطارد ديالو دونك 130 درهم من كي. هذا تا هو كبير بزاف وكيتلبس على جوج ديال لي فاصاد. كاينه هاد الفاصاد هادي وكاينه هادي، ولكن راه مصوف وزوين. انا ديجا درتو. شوفوا لي كولور اللي فيه
وفريمون طويل بزاف وغليظ بحال مغطين بمالطا. وفوالا كانوا هادو هما المشتريات ديالي، جيسبر يكونوا عجبوكم، تكونوا خديتوا فكره، تكونوا لقيتوا بيتيتر شي حاجه اللي تعجبكم. حاولت نعطيكم الاثمنه ديال كلشي تقريبا وكل حاجه منين خديتها. جيسبر ان لا فيديو يعجبكم. الا بغيتوا يعني عندكم افكار جديده او لا بغيتوا واحد النوع معين من الفيديوهات، الا بغيتوا زيارات لبعض المحلات او لا بغيتوا دي اول ولا بغيتوا نقيس لكم شي حاجه يعني البيسات ايتترا، ما عليكم الا تخليوها لي في الكومونتير. ما تنساو ليش لايك لا فيديو الى عجباتكم بيان سور، واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش توصلوا ان شاء الله بكل جديد. كنتمنى لكم التوفيق وكنعطيكم رونديفو في فيديو مقبل ان شاء الله. الى اللقاء.